ليش نشتريها من برا إذا فينا نعملها بالبيت بطريقة أحلى وأوفر بكتير؟ بولو ليمون ونعناع. خليكم معنا لتشوفوا الطريقة. أول شي عندي هون كيلو ليمون أخضر وأصفر مشكل يعني، وشوية ورق نعناع. نقطع الليمونة بهذا الشكل 4 قطع. بعدين ندعكهم كتير منيح بهي الطريقة مثل ما موضح بالفيديو. وهذا العصير اللي طلع معنا بنصفيه بمصفاية كتير منيح مشان الشوائب والبذر اللي فيه. بنضيف عليهم شوية برش ليمونة خضرة بتعطي نكهة كتير طيبة. وهلأ بنحط النعناع بالخلاط. وبعدين بنضيف عصير الليمون. وكاسة سكر مع رشة ملح صغيرة، يعني قد ربع معلقة صغيرة ملح. ونضربهم بالخلاط كلهم مع بعض. بعدين بنرجع بنضيف عليهم لتر مي باردة. ونرجع نضربهم سوا بالخلاط. كل كيلو ليمون بده لتر مي وكاسة سكر، هاي معلومة خلوها عندكم. وهلأ هيك صار العصير معنا جاهز. بنحط شوية تلج بالكاسة مع شوية عرقين نعناع للزينة. بنحط شرحة ليمونة، نرجع بنزيد شوية تلج، ونحط شرحة ليمونة تانية للزينة. ومنصب العصير هلا. وهيك بتكون وصفتنا جاهزة. إذا عجبكم الفيديو لا تنسوا تدعمونا ب like واشتراك بالقناة.